السلام عليكم شباب وبنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكون بأتم الصحة والعافية. ممكن انتو هسه قاعدين بتقولوا وائل اول مرة بعمل مقدمة زي هيك. المقدمات راح تتعودوا عليها لقدام ان شاء الله. عندنا هون الزلمة عنده يعني تعليق لازم نقراه زيه زي زيكم، يعني انتو بتعرفوني ما في تعليق بتعلقوه الا ورد عليه. يلي ضدك noob وكبيره دو انك تلعب game عادي بدون mod عشان هيك نوبات. اول اشي بحب اقول لك يا حبيبي، يا ابو عقل مربع، يا ابو راس مربع، اذا انت الك عيون استخدمهن. عمرك شفت noob، ها noob noob بيخلي دمك نصه؟ عمرك شفت noob بيخلي دمك احمر؟ عمرك شفت noob بيعرف يرمي nade، بيعرف يرمي سموك؟ يا سيدي روح، هذا كله بدي اكب لك اياه على جنب. عمرك شفت noob واحد بيعرفش يلعب بسوق ماكلارين حقها مصاري الله باللعبة؟ يعني اسمع، يا انه انت مخك مربع وفعليا هو مخك مربع، يا انه انت راسك مربع برضه انت راسك مربع. علق تعليق بني ادمين تكون شايفه وفهمانه. شوف، افهم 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 انت كبني ادم، شغل لي مخك هذا المربع، انه الخصم ما بتقيم بال mod وبدون mod، الخصم بتقيم على لعبه. اني بقدر احذف تعليقك على فكرة يعني، بس راح اخليه عشان بس اوريك قيمتك. حاب انك تكون من اهل القناة وتشترك، اشترك، مش عاجبك لا تشتركش، انا ماني محتاجك. لا تفكر يعني اني ميت عليك، مخك مخ مربع، راسك راس مربع. مع احترامي لكل الموجودين بالقناة، مع احترامي لكل المتابعين الجميلين الحلوين، اتعلم التعليقات الحلوة اللي زي هيك. عندك تعليق عن الخصم، بتعلق على خصم كان داخل المقطع مبين انه noob، يا جحش يا ابو راس مربع. يعني يا شباب باين الله راح نواجه كثير اشكالات مثل هذا ابو راس مربع، مع اني قديش احذف تعليقه، بس اقولكو هذا اصلا حرام تعليقه يبين، مش عندي، عند اي YouTuber. انا لو بده يمدح اي YouTuber كمان حرام، لازم اليوتيوبرية هيك يعملونه mute انه هذا انسان ممنوع يعلق. بس خلص بعين الله، خلينا نحذف تعليقه لهذا الانسان اللي مخه مخ مربع وراسه راس مربع. فإن شاء الله تستمتعوا بالمشاهدة، وهذا game راح يكون اليوم من ال Conquer. بالنسبة ليش اليوم الأربعاء ما نزلناش فيديو Conquer Duo؟ لأنه يوم الأربعاء قلنا لكم الفيديو بيختلف عشان نعطيكم جو وتستمتعوا باللقطات وتستمتعوا بتجميعة ال game. طبعا بالنسبة لمقطع يوم الأربعاء كان منه squad ومنه دو، بس أكثريته كان squad. هذا هو. سيارة. سيارة تانية وائل، سيارة تانية رح يدعسني. هي الشخص هون. خش عليك الأول. صار هون ورا السور. Watch out! وائل إذا بتلحقني. رمى. لا smoke. Thank you. Smoke. ريو دمه وتوقع Thank عليه. you. Enemy. Watch out! Watch out! Kill. ترى اللي ورا والله دمجه. ترى اللي ورا اقسم بالله حرام. تركه وراه. هيا هيا نزلنا نزلنا. لا يا.